أهم خطوات تعليم الكهرباء والشروط، معلومات لن يخبرك بها أحد. يعني إيه؟ يعني في هذا الفيديو ألهام لو كنت ناوي أو غاوي تعليم الكهرباء. أهم خطوات تعليم الكهرباء للشباب المبتدئين وحابين هذه المهنة. اولا انا اديلي 35 سنة في هذه المهنة ولحد الان بتعلم، يعني عشان ما حدش فيكم يقول ده راحت عني او غلط في حاجة يقول ده غابت عني ازاي. لا، ده انت هتقعد تتعلم في هذه المهنة لحد ما تموت. فعلشان ما نطولش هنقول مقدمة بسيطة كده. لازم تكون متوفرة هذه الشروط في الشباب اللي مقبلين على تعليم الكهرباء، وبعد كده هنخش للحاجات الهامة من الصفر إلى الاحتراف في تعليم الكهرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم أبو السعد، فكرة ومعلومة شرح وتعليم الكهرباء المبتدئين، المرجع الأول لتعليم الكهرباء على منصة اليوتيوب. أولا أي شاب كان معانا من سنين فاتت وعاوز يتعلم المهنة، في حاجة اسمها مراكز تدريب كان بيروح يقعد فيها 6 شهور أو يقعد فيها سنة مبدئيا، والبعض الآخر بيروح يتعلم مع أو بيشتغل مع كهربائية أو صنايعية علشان يتعلم معهم المهنة. فاحنا في هذه الفيديو أو في هذه السلسلة من الفيديوهات هنعلمك وانت قاعد في البيت وماسك الموبايل أو قاعد قدام شاشة التلفاز، بس تدقق في كل كلمة هنقولها في هذا الفيديو. طيب، أهم خطوات تعليم الكهرباء للشباب إيه؟ اولا والاهم ان يكون حابب للمهنة وغاوي الاتقان ليها، مش مجرد واخدها عملية تسلية. دي البند الاول. ثانيا ومهم جدا ان يكون ذكي ولماح وعنده قوة تحمل وصبر مع الاخرين، سواء لو اتعلم وبقى راجل محترف يكون عنده صبر مع العميل، او سواء لو بيشتغل مع صنايعي يكون عنده صبر مع الصنايعي اللي شغال معاه علشان يقدر يتعلم وياخد المعلومة بالظبط. طيب، ثالثا والاهم، انت شغال في الكهرباء تترك كل ما يتعلق بحياتك الشخصية عند العمل في الكهرباء. ما تشتغلش وانت سارح، ما كنش عندك مشكلة في البيت تقعد تفكر فيها، لان ده بيعرضك لخطر الموت، لان انت شغال في مهنة خطرة، بتشيل كفك على ايدك او رقبتك على ايدك وانت شغال في مهنة الكهرباء، لان الغلطة بموت، الغلطة بفورة زي ما بيقولوا. رابعا الصدق والامانة، يكون صادق مع العميل وامين عند شراء كل ما يتعلق بشراء الاسلاك او القواطع او كل ما يلزم للمنزل. طيب، دي بقى المقدمة، وتعالى نخش على المفيد لتعليم الكهرباء. تعالى نروح على خطوات تنفيذ او اول خطوات التنفيذ لاعمال الكهرباء. ايه الاعمال الكهربائية في المباني؟ هنشوفها من اول الصفر حتى التنفيذ. يبدأ الكهربائي باخذ القياسات ووضع العلامات على مكان النقاط واللوحات والبواطات وكل ما يتعلق بمسار خطوط الشبكة الكهرباء في المنزل. ويبدأ الكهربائي بالتكسير الحوائط، ويبدأ الكهربائي بتمديد المواسير وتثبيتها وإخفائها بمادة الأسمنت وتركها لحين انتهاء الياسة. دي البند الأول والحاجة الأولى. طيب، تعال نروح على الخطوات تأسيس الكهرباء. ما هي خطوات تأسيس الكهرباء؟ عند عملية تأسيس الكهرباء تمر بعدة مراحل دقيقة ويجب تنفيذها بعناية وتدقيق لضمان نظام كهرباء متكامل وآمن، وهي التخطيط ورسم المخطط الكهربائي. يعني لو في مخطط كهربائي أو يتم إعداد مخطط يوضح نقاط الإنارة والمفاتيح والأفياش وأماكن توزيع الأحمال. يشمل أيضا تأسيس كهرباء المطبخ والحمامات التي تتطلب احتياطات خاصة بسبب وجود المياه، ومن الضروري تحديد قدرة الأحمال الكهربائية لتفادي التحميل الزائد لاحقا أو فيما بعد. ويتم تمديد المواسير البلاستيكية اللي هي يو بي في اس داخل الجدران والسقف قبل مراحل الياسة. توزيع المواسير بحسب أماكن النقاط الكهربائية المحددة في المخطط، ويجب مراعاة أن تكون المواسير من نوع مقاوم للحرارة والعوامل البيئية المختلفة. احنا اولا بنقرأ الحاجات اللي هنعملها، وبعد كده هنخش على العملي وهنخش ازاي تشتغل وازاي تثبت وازاي تعمل، بس بناخد قراءة الاول ايه مبدئية. طيب، الخطوات اللي بعد كده ايه؟ هنروح للخطوات اللي بعد كده وبرضه خطوات هامة.
سحب الأسلاك الكهربائية. بعد الانتهاء من الياسة تبدأ مراحل سحب الأسلاك داخل المواسير باستخدام السحب اليدوي أو آلة السحب، ويجب أن تكون الأسلاك من النحاس النقي ومعزولة جيد، وتكون أسلاك مطابقة ومكون من شركات معتمدة. ويتم سحب الأسلاك حسب التوزيع، خطوط الإنارة والتكييف أو المطبخ أو الغسالة أو أي شيء أنت هتودي فيها هذه الأسلاك. تركيب العلب والمفاتيح والأفياش. يتم تركيب علب الكهرباء داخل الجدران وتثبيتها بالجبس أو الأسمنت، ويراعى أن تكون العلب موجهة بشكل أفقي ودقيق لا تتناسب المفاتيح لاحقا. ويراعي أيضا عدم وضع أي علبة خلف باب أو أساس كبير مستقبلي. دي برضو حاجات لازم ناخد بالنا منها. تركيب لوحة التوزيع دي من أهم الأشياء. يتم تركيب لوحة توزيع رئيسية وفرعية حسب مساحة وعدد وحدات المنزل. نوع الإحمال الكهربائية على القواطع بشكل متوازن. ينصح باستخدام قواطع فصل تفصل تلقائيا عند حدوث تسرب كهربائي أو قواطع حماية. لازم ناخد بالنا من هذه النقاط. طيب، خصائص مواسير تأسيس الكهرباء ايه؟ مواسير تأسيس الكهرباء من أهم المكونات التي تضمن حماية الأسلاك، ومن أهم الخصائص التحمل الحراري العالي، ويجب أن تتحمل درجات الحرارة مرتفعة لتفادي ذوبانها، والمرور لتسهيل عمليات السحب وعدم الكسر أثناء تركيبها. المقاومة للتأكد والرطوبة خصوصا من الحمامات في الحمامات والمطابخ. سهولة التمديد والتثبيت لتوفير وقت وجهد الفنيين. طيب، نصائح لضمان نجاح مراحل تأسيس الكهرباء المنزلية. تجنب الزوايا الحادة عند تركيب المواسير لتسهيل سحب الأسلاك. يعني ايه؟ يعني وانت بتسحب المواسير ما تعملش زاوية حادة او تكسر الماسورة، يعني تعملها زاوية منحدرة كده جامدة علشان عند تدقيق السوستة ما تعملكش مشكلة. لازم تانية المواسير تبقى دوران على الواسع، بتبقى عشان تبقى سهلة معاك في تدقيق السوستة. طيب، التنسيق مع السباك حتى لا تتعرض مواسير الكهرباء مع السباكة. يعني تكون انت والسباك موجودين، او لو السباك اشتغل بعد قبليك، وده يستحسن ان السباك يشتغل قبليك علشان ما تشتغلش انت قبل السباك ويجي السباك يعمل مشكلة، يقطع لك ماسورة او يجيب لك ماسورة على علبة او على بواط او على ما شابه ذلك، تبقى فيه مشكلة. دي حاجة. الحاجة التانية، اختبار العزل الكهربائي لكل دائرة بعد التوصيل. تختبر العزل الكهربائي لكل دائرة بعد التوصيل. يعني عملت دائرة تختبرها قبل ما توصل، عشان ممكن يكون سلكان متواصلين مع بعض او ملمسين مع بعض يعملوا قفلة وتبقى فيه مشكلة. طيب، بعد كده ايه؟ عدم استخدام اسلاك رخيصة الثمن او تقليدية لتفادي الحرائق في المنزل. دي برضو خطوات اهمة. البند اللي بعد كده ايه؟ استشارة كهربائي متخصص عند وجود اي لبس في التصميم او في التوصيل. يعني لو في عندك اي مشكلة وانت متشكك فيها او غايبة عنك، لان انا بقول لك ادي 35 سنة وما زال بتعلم، استشير كهربائي اكبر منك او مهندس ليتفادى معك هذه المشكلة. طيب، لو في بقى تخطيط، ما اهمية التخطيط المسبق لتأسيس الكهرباء في المنزل عشان تتجنب المشاكل؟ يعني لو في مخطط للمنزل للكهرباء بيبقى احسن واوفر لتوفير التكاليف. التخطيط الجيد يقلل الحاجة للتعديلات في المستقبل. 2. سلامة وامان تجنب التحميل الزائد والمشاكل الكهربائية. سهولة التوسعة المستقبلية عند وجود مخطط واضح. تحقيق التناسق مع أعمال الإنارة والجبسون بورد والأساس. تحديد عدد المخارج الكهربائية بدقة مما يوفر على المستخدم الحاجة لاستخدام التمديدات الخارجية. البنود دي لازم ناخد بالنا منها. طيب، كيف يتم سحب الأسلاك الكهربائية داخل المواسير؟ يتم إدخال سلك سحب أو ما يعرف بالإسبرنج داخل المواسير، يربط السلك الكهربائي بطرف السلك المعدني ويتم سحبه من الطرف الآخر، وينصح بسحب كل مجموعة من الأسلاك معا لتفادي التداخل. ويتم تثبيت الأسلاك بعد السحب عند المفاتيح والعلب بربطات خاصة.
دي بالنسبة لصاحب الأسلاك. طب كيف يتم اختيار الأسلاك الكهربائية المناسبة للمنزل؟ يعني الأسلاك الكهربائية ديت هتكون المناسبة للمنزل هتكون إيه؟ بناء على سعة التحمل الكهربائي تختلف الأسلاك حسب الأحمال المتوقعة. مثلا لو عندك سلك 2 مللي ونص أو 3 مللي للأفياش، الواحد مللي ونص أو 2 مللي للإنارة، 4 مللي أو 5 مللي أو 6 مللي للمكيفات. نوعية العزل يفضل عزل PVC مزود ضد الحرارة والرطوبة، مطابقة المواصفات الدولية، اللون المناسب لتمييز بين الأرضي والحيادي والخط الحي، تعمل ألوان مميزة علشان أنت أو غيرك في المستقبل هيعمل صيانة، تعمل الكهرباء مثلا بالأحمر اللي هو الحار، وتعمل النيوترال بالأسود أو البني اللي هو الخط البارد، وتعمل الإرس اللي هو شبكة التعريض بسلك كده مميز أزرق مع أصفر. عندك الثلاث ألوان دول رئيسية تشتغل بيهم من أول دخولك للمنزل حتى الانتهاء منه، عشان حتى لو حد غيرك جاي يعمل صيانة وانت ما انتش موجود على مدار السنين يبقى عارف الأحمر كهرباء حار اللي هو اللاين، عارف النيوترال اللي هو البارد الأسمر أو البني، عارف الإرس اللي هو التقريض لو في شبكة تقريض هيبقى سلك في لونين أزرق مع أصفر. طيب في إيه كمان؟ ما هي أهم النقاط في تأسيس الكهرباء؟ خطوات تأسيس الكهرباء إيه؟ التخطيط ورسم المخطط الكهربائي، تركيب مواسير الكهرباء، سحب الأسلاك الكهربائية، تركيب العلب والمفاتيح والأفياش، تركيب لوحة التوزيع، خطر الصعق الكهربائي، زيادة الضرر والتلف في باقي النظم الكهربائية. دي كلها من أهم التأسيسات الكهربائية. تعال على أهم شيء بقى، وهي معلومات لا تفوتك قبل تركيب علب الكهرباء. المعلومة دي مهمة. يجب أن تكون في ارتفاع موحد، مثلا 120 سم للأفياش و140 سم للمفاتيح، واختيار العلب ذات الجودة العالية المصنوعة من مواد غير قابلة للاشتعال، توزيع مناسب في جميع أرجاء العزل الغرف توزيع مناسب في جميع أرجاء الغرف مع نقاط إضافية حسب الحاجة. ما تعملش الحاجة محددة، دائما تخلي نقاط إضافية معك وزيادة علشان في المستقبل ممكن العميل يحتاجها. والتأكد من وجود علب كافية في المطبخ نظرا لعدد الأجهزة الكثيرة، دائما تاخد بالك من النقطة دي. طيب احنا في عندنا معلومات تانية كثيرة، لكن هنعمل فيديو تاني بعد ده، او هنعمل لكم سلسلة تانية بعد ديتي، علشان احنا بنتكلم عمل نظري، هنبقى ان شاء الله نتكلم في العملي، وهيبقى فيه باقي لهذه السلسلة. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاعجاب، وتشرفنا بالاشتراك في القناة. وكان معكم المرجع الاول لشرح وتعليم الكهرباء المبتدئين ابو السعد، فكرة ومعلومة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.